ريهام عبد الغفور والدها فنان قدير، تزوجت مرتين وأنجبت ولدين. وما هي نقطة التحول في شخصيتها؟ ولدت ريهام عبد الغفور عام 1978. والدها هو الفنان الكبير أشرف عبد الغفور. تخرجت ريهام في كلية التجارة قسم اللغة الإنجليزية. كانت بدايتها الفنية في مسلسل زيزينيا الجزء الثاني عام 2000. تزوجت ريهام عبد الغفور مرتين، المرة الأولى من شخص خارج الوسط الفني عام 1999، وكان زواجها عن حب، ولكن تم الطلاق بعد سنوات قليلة. وأثمر زواجها عن ابنها الأكبر يوسف، والذي يبلغ عمره حاليا 22 عاما. أما ثاني زيجتها من شخص يدعى شريف الشبكي، وتم الزواج عام 2010، وأثمر زواجهم عن ابنها الثاني فاروق، وهو يبلغ من العمر حاليا 11 عاما. ولا زال زواجها مستمرا حتى الآن في تفاهم وانسجام. قالت ريهام إنها كانت شديدة الخجل وسهلة الكسر في تعاملاتها وهي صغيرة، ولكن نقطة التحول في شخصيتها حينما عاتبها ابنها الأكبر على ذلك، فصارت أكثر جرأة في تعاملاتها. يبلغ عمرها 45 عام.